अस्सलामुअलैकुम सामीन। 3 रजब है, 5 फरवरी है। आज की ख़बरों की शुरुआत मुफ्ती अफ़ान मंसूरपुरी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। इस तिलावत के लिए हम जनाब मौलाना मोहम्मद नाजिम आसामी के निहायती शुक्रगुजार हैं। आप भी हमारे नंबर 96 27 70 90 14 पर तिलावत भेज कर इस नेक काम में हिस्सा ले सकते हैं। وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين